جديد وسعداء باش نتلاقاو معكم. ما ال problème راهو في النساء. مدولك الله يبارك، ما مدولكش العشر اللي يذبح. لا لا، دوك انا باش ننوي برك نزوج لازم نخدم عامين ثلاثة وخدمه خدمة. الصلاف ولا نصف الزين وزواج نصف الدين. تعطي قيمة هذه 4 باطمان 980 مليون، هذوك شنو 980 مليون؟ ونصهم باطل زيدوا عليها باه تبانوا. ودير في اوتيل وتحوس على ال chambre تاعك GPS. ماشي غير في الفن الاخلاق لازم تكون متربي، même تكون فنان ولا في اي عفسه لازم تكون مربي. صح الجزائرية على بالها بلي ما تخرجهاش، بصح سكارة في فاميلتها وفي فاميلتك وفي صحاباتها وفي حباباتها تديك ذراع. ما عنديش مشكل مع اتحاد العاصمة. جات وحدها. البوم حلقة قوية ومملوءة بالمفاجآت تتابعونها هذا الجمعة في الأوقات التالية على قناتكم قناة الجزائر ألوان. كونوا في الموعد.